السلام عليكم، مرحبا بكم على اليوم في لاباج ديالكم ولاشين ديالكم يوسف كونطا. دونك الحصه الفايته دوينا على لاناليز فينونسيير، هضرنا على البارتي الاولانيه دونك ساليناها. دابا غنشوفوا البارتي الثانيه كتتكون من لا ديفينيسيون لا ديمارش دو لاناليز فينونسيير او لي زوبجيكتيف من هاد لاناليز فينونسيير. دونك اول حاجه لا ديفينيسيون. دونك لاناليز فينونسيير كونسيست à étudier la situation financière de l'entreprise. دونك شنو كدير هاد لاناليز فينونسيير؟ دونك هي كدرس لنا الحاله الماليه ديال الشركه. دونك ها هي لاناليز فينونسيير à étudier la situation financière de l'entreprise. C'est bon? موراها dans le but de mettre en évidence ses points forts et ses points faibles. دونك كنعرفوا شنو هما نقاط القوه وشنو هما نقاط الضعف ديال هاد الشركه. دونك حنا ملي كنا كنهضروا على لاناليز فينونسيير يعني كنهضروا على التحليل المالي ولا لا دياغنوستيك فينونسيير. دونك الشركه ديالنا كنديروا ليها لا دياغنوستيك. دونك كنعرفوا هاد الشركه فاش هي قويه وفاش هي ضعيفه. دونك هادشي شرحنا ليه في الكونسيبت فوندامونتال دو لاناليز فينونسيير. دونك ملي كنسالي لا ديفينيسيون ديالنا كندوزو لهاد لا ديمارش لاناليز فينونسيير. دونك هاد لا ديمارش لاناليز فينونسيير باش نديرها باش تحقق ليا لاناليز فينونسيير، اول حاجه خصني ندير خصني نفيكسي لوبجيكتيف على انا باغي ندير هاد لاناليز. دونك واش باغي نشوف السولفابيليتي ديال لونتربريز، واش باغي نشوف الرونطابيليتي، واش نشوف شنو باغي نشوف. دونك خصني اول حاجه خصني فيكسي دي زوبجيكتيف. صافي. دونك ملي كنفيكسي لوبجيكتيف ديالي شنو خصني نمشي ندير؟ خصني نمشي نقلب على المعلومات، يعني خصني نمشي نجمع المعلومات كتسمى كوليكتي لي زانفورماسيون. دونك ملي كنكوليكتا دي زانفورماسيون واش هاد لي زانفورماسيون كاملين خدامين ليا؟ بطبيعة الحال ماشي كاملين خدامين ليا. شنو خصني ندير ليهم؟ خصني ندير واحد التريتمون، يعني خصني نعالجهم عاد نخدم بهم. دونك كنجمعهم وكندير لهم تريتمون، يعني كنعالجهم عاد يمكن نخدم بهم. دونك كوليكتي اي تريتي لي زانفورماسيون. دونك كنجمع وكنعالج المعلومات. سي بون. موراها شنو كيجيني؟ فيكسيت لوبجيكتيف، يعني تبت شنو هو لوبجيكتيف ديالي من هاد لاناليز، جمعت المعلومات وعالجتهم. دابا شنو غادي ندير؟ كيبقى لي انني خصني نحقق لاناليز فينونسيير ديالي. دونك رياليزي لاناليز فينونسيير. دونك فيكسيت جمعت المعلومات وعالجتهم ودابا حققت الاناليز ديالي. كيبقى لي اخر حاجه اللي هي كومونتير. دونك ملي كندير هاد الاناليز هادي هي كتخرج لي واحد النتيجه. هاد النتيجه هادي شنو هي؟ هي الكومونتير ديالنا والتعليق ديالنا. دونك كنعلقوا على الشركه شنو خرج فيها، واش هي غادا في واحد الربح ولا غادا في واحد الخساره، واش عندها سولفابيليتي واش عندها رونطابيليتي. دونك كنبقاو غادي هاد الامور بحال هكا. دونك هذا هو الكومونتير ديالنا اللي كنهضروا عليه. اخر حاجه بقات لنا لي زوبجيكتيف دو لاناليز فينونسيير. دونك لي زوبجيكتيف دو لاناليز فينونسيير، اول اوبجيكتيف عندي هو نعرف هاد الشركه ديالي واش هي سولفابل ولا ماشي سولفابل. دونك كنتعرفوا على المصطلح ديال لا سولفابيليتي. دونك اول واحد لاناليز دو سولفابيليتي. اش كتعني السولفابيليتي؟ كلمه ديال السولفابيليتي هي كنشوفوا الشركه واش قادره تخلص الكريديت اللي عليها ولا ما قادراش. دونك واش هي كاباسيتي دو رومبورسمون دو سي ديت. موراها كنديروا لاناليز دو رونطابيليتي. دونك الرونطابيليتي كلمه راه واضحه. دونك الشركه عندها رونطابيليتي ولا ما عندهاش رونطابيليتي. موراها كنتعرفوا على المصطلح ديال لاناليز دو ليكيديتي. يعني الشركه ديالي مورنا تعرفنا واش هي قادره تخلص كريديات، واش هي عندها رونطابيليتي. دابا كنعرفوا واش عندها ليكيديتي ولا ما عندهاش. دونك اش كتعني ليكيديتي؟ هي السيوله. دونك الشركه ديالنا داك ستوك اللي عندها واش قادره تليكيديه بالزربه ولا ما قادراش. مثلا صافي انا عندي واحد ستوك مثلا ديال السيلويات، واش نقدر نمشي نبيعو في السوق ولا ما نقدرش نمشي نبيعو. دونك هذيك نقدر نمشي نبيعو ولا ما نقدرش كندرسو في لاناليز ليكيديتي. موراها كيجيني
l'analyse de risque. علاش l'analyse de risque؟ يعني هاد الستوك هذا اللي عندي مثلا انا كناخذ مثال ديال الستوك. دونك الستوك اللي عندي نقدر نمشي ندير الستوك ما يتباعش. دونك شنو كنولي داخل في واحد الريسك. سي بون اللي كندخل في الريسك خصني نقلب على ليكيليبر ديالي. دونك مور بلاناليز ديال ليكيديتي و ريسك كنديرو لاناليز دو ليكيليبر. دونك خصني نشوف الشركه ديالي امتى غتولي الايكيليبريه مزيان. سي بون دونك l'analyse de solvabilité, la rentabilité, liquidité, le risque ou l'équilibre. Donc, هادو هما les objectifs de l'analyse financière. Donc, مزيان هنايا تعرفنا على الديفينيسيون ديال l'analyse financière، عرفنا شنو هي الديمارش ديال l'analyse financière كتكون من 4 ديال لي زيتاب، وتعرفنا على les objectifs de l'analyse financière اللي هما 5. دابا شنو كيبقى لي نعرف شكون هما الناس اللي كتهمهم السولفابيليتي، شكون هما الناس اللي كتهمهم لا رونطابيليتي ديال الشركه. يعني كنشوفوا البارتنير ديال الشركه ديالنا وكنشوفوا شكون اللي عنده كتهمو السولفابيليتي، شكون كتهمو الرونطابيليتي. دونك تو سامبلومون هادشي اللي غنصيفط. ديروا واحد لايك، سبسكرايب وبارطاجيو مع صحابكم، ونخليكم من تحت في لا ديسكريبسيون الباج ديالنا ديال فيسبوك و الانستغرام وواتساب. دونك حاولوا تبارطاجيو مع صحابكم لو ماكسيموم بوسيبل باش حتى هما تعم الفائده عندهم. دونك دابا كنا غادي نهضروا على شكون هما الناس اللي كتهمهم السولفابيليتي، شكون هما الناس اللي كتهمهم لا رونطابيليتي. دونك قبل ما نهضروا على هادشي غادي نشوفوا البنكات ديال لونتربريز ديالنا مع من كتعامل. دونك لونتربريز ديالنا كتعامل اول حاجه مع لي بنك، صافي. كتعامل عاوتاني مع لي زاكسيونير، عاوتاني كتعامل مع لي فورنيسور، كتعامل مع ليطا. دونك الشركه ديالنا كتعامل مع لي بنك، كتعامل مع لي زاكسيونير، لي فورنيسور و ليطا، وعاد عندها لي ديريكتور ديال الشركه. دونك هادو هما معاهم كتعامل لونتربريز ديالنا. دونك ملي كنقولوا سولفابيليتي رونطابيليتي، دونك الرونطابيليتي كتدرس ابارتير من سي بي سي، و السولفابيليتي كتدرس ابارتير من البيلون. وغادي نتعمقوا فيهم ان شاء الله اكثر في الشابيتر ديال لي راسيو. دونك لي بنك شنو كتولي سميتهم لي بايور دو فون. دونك هما شنو كيعطيونا الفلوس، سي بون. ولي فورنيسور كتولي سميتهم لي بايور دي بيان. دونك الفورنيسور كيعطيونا السلعه والبنكات كتعطينا لي فون، صافي. دونك دابا نشوفوا لا بنك واش كتهمها السولفابيليتي ولا كتهمها الرونطابيليتي. بطبيعه الحال لا بنك كتبغي تشوف واش الشركه واش هي قادره تخلص عليها الكريديت اللي عليها. كتهمش الشركه واش هي رونطابل ماشي رونطابل، كيجوج انا خلصني الكريديت اللي عليك، صافي. تكون قدره باش انك تخلص الكريديت اللي عليك. دونك لي بنك كتهمهم لا سولفابيليتي. لي زاكسيونير كتهمهم لا رونطابيليتي. دونك الا ما كانش رونطابيليتي ما كاين والو. دونك لي زاكسيونير كتهمهم لا رونطابيليتي. سي بيان. الفورنيسور تا هو بطبيعه الحال كتهمو لا سولفابيليتي ديال الشركه. كيهموش هو دير منو سلعه ولا تديش منو سلعه، كيهمو انك تخلص ليه الكريدي اللي عليك. يعني ديتي منو سلعه هو هذاك، ما ديتيش منو خلصو في الكريدي اللي عليك. يعني كاع الحالات خصك تخلصو في الكريدي اللي عليك. دابا كيبقى لنا ليطا اللي كتسمى بطبيعه الحال الفيسك. دونك الفيسك هو اللي كيعطينا، هو اللي كيمثل لينا الدوله فيها بزاف ديال الناس، ولكن حنا بالنسبه لنا الفيسك هو اللي كيمثل الدوله بالضبط، صافي. دونك هاد الفيسك هذا واش كتهمو بطبيعه الحال ان تكون الشركه تكون سولفابل. دونك حتى هو كتهمو لا سولفابيليتي. دونك لا بليبار ديال الناس اللي عندهم علاقه مع الشركه
كتهمهم غير سولفابيليتي، اما غونطابيليتي ما كتهمهمش. دونك كتشوفوا الشركه واش هي قادره تخلص الكريدي اللي عليها ولا ما قادرش تخلص الكريدي اللي عليها. دونك هكا كنكونوا شفنا شكون هما الناس اللي كتهمهم سولفابيليتي ولا غونطابيليتي، وكنكونوا هضرنا على لا ديفينيسيون ديال لاناليز فينانسيير، كنكونوا هضرنا على لا ديمارش ديال لاناليز فينانسيير، او اخر حاجه لي زوبجيكتيف من هاد لاناليز فينانسيير. دونك دابا كيبقى لنا ان شاء الله باش نبداو ايطا دي سولد دو جيستيون اللي غنتعرفوا عليه ان شاء الله في الفيديو اللي جاي. دونك ايطا سولد دو جيستيون اللي غادي نحتاجو فيها بلو كونطابل، ضروري بلو كونطابل خصو يكون معنا ياك، حيت كنخدمو به لو سي جي كامله، وكنخدمو به لاكاف بلا ميثود اديسيف حتى هي كاينه في بلو كونطابل، ولا ميثود سوستراكتيف حتى هي غنتعلمو كيفاش نجبدوها من لو اس جي. دونك بلا ما نحتاج نحفظها بلا ما شي حاجه، دونك نحاولوا نجبدوها ابارتير من لو اس جي. دونك حتى لهنايا كنتمنى لكم التوفيق، وما تنساوش ديروا واحد البارطاج ولايك وبارطاجيوه مع صحابكم باش هما توصلهم المعلومه مزيان. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.